خاصنا بحال هاد المدربين الخوت، مدربين وطنيين. شوف غادي يجاوب واحد الصحفي من مخلفات الاستعمار على قال له هضر بالفرنسيه. سمعوا اش قال له. معليش en français زعما، معليش en français. مش العربية هي الاولى، العربية هي الاولى في الفرنسا، اللغة الام الفرنساويه صاحبي، اللغة العربيه، لغة القران هي الاولى، غادي ندوزو الفرنساويه والانجليزية والطاليان. سمعتوا اش قال له؟ برافو لهذا المدرب، برافو عليه، برافو عليه والف برافو، لان لغة الام هي هذه العربيه، لغة القران. اما هاد لغة الاستعمار خصنا نحيدوها كاع، لا للفرنسيه حتى التدريس خصنا نحيدوها من التدريس، لان لغة الدهر عليها وشرب وليست ثقافه. خص اللي يفهموا المغاربة ماشي ثقافه. اللغة اللي كيهضر باللغة الفرنسية راه مثقف، او باي لغة من اللغات. لغة خبزيه هذيك كتسنى التواصل، هذه هي التواصل.